صراحة المغاربة كيوقفوا مع بعضياتهم، وخصوصا في الاوقات الصعيبه. هاد مول الطوموبيل هذا ما كيعرفش هذاك الراجل، ولكن وقف معاه واحد الوقفة ديال الرجوله. ها هو حس بهذا الشفار هذا، والشفار عاقب راسو، وخونا ما في راسو ما يتعاود. دابا هذا واش عنده شعقل؟ وقف وسط الطريق وشاد التليفون وما مسوقش البشرية وخارج التغطيه، ولكن راه كاينين شي وحدين غادي يجريو معاه. هذا راه كيقول لهم عندي تليفون اجيو خذوه ليا. كما كتشوفوا هنا كيقرا في الميساجات وما مسوقش. قلت مع راسي هاد مول الموتور هذا هو اللي غادي يدي ليه التليفون، ولكن ان بعض الظن اثم. هذا داز غير من حداه، فاش غادي يمشي راه هو فين وقف في هذيك البلاصة. صراحة انا كيبان لي الخطا ديالو، واقف وسط الطريق. ها هو الدليل. وهذا الفيديو هذا للعبره، اللي عنده شي تليفون يشد فيه مزيان. ها اللي خاصكم ديروا. هاد السيد هذا على بال داز من حداه الشفار بالموتور، ولكن راه ما خدا حتى شي حاجة. علاش؟ كان شاد التليفون مزيان بيديه. الخطا اللي دارت هاد المراة هادي هي انها جات في الجنب ديال الدورة، يعني ما غاداش تشوف شكون اللي جاي. والمشكل كبير ان الزنقة خاوية وخايده راه حتى في الهضرة، وباردين الكتاف ما عطاهم الله غير هما. هاد من الموتور هذا اللي جاي راه مع الشفار، والحتروف راه جاي من وراه. ها هو جاي قدو قد البغل، اما باش يخدم راه بزاف عليه. ها هو هنا غادي يدي لها التليفون. انا هذا كيبان لي راه مولف وشبعان تليفونات وشبعان سرقه. ها هو داه. اش غادي نقول لك، يخلفوا الله. جا عنده بغى يتقدق وخدا التليفونات. شوفوا شنو غادي يدير ليه هاد المسخوط الوالدين هذا، هاد البرهوش هذا. ولكن هاد مول التليفونات هذا ماشي على بال. ها انتوما، ها هو مشى قال لي جيب لي شي حاجة، الاخر زاد في حالياته. ها هو خرج كيقلب عليه. واش هاد الماركة هادي كتشد؟ هاد البنات هادو جالسين في امان الله باغيين غير راحتهم. جا هاد مسخوط الوالدين هذا تسلط عليهم، بغى يدي لها التليفون هربات. صاحبتها بقات جالسة، قالت هذا كيدي غير التليفونات، ولكن رد ليها الصاك. جات السيد هذا ولكن هرب. الصراحة هاد المراة هادي غامرات. علاش؟ هانتوما شوفوا، جاو بغاو ياخذوا لها الموتور، ولكن هي هذاك الموتور عزيز عليها ما بغاش تعطيه اليوم. والو، لصقت واحد لصقه على الموتور، عياو ما يجبدوا فيها والو، ما بغاتش كاع. غادي يندموا علاش حاولوا. وحتى لهنا غادي نقول لكم السلام عليكم، عواشركم مبروكه. هاد الفيديوهات هادو اللي كندير راه فقط للعبره، انا ما كنشجعش على السرقة، واي واحد كيدي شي حاجة ماشي ديالو راه ماشي راجل، وكيتعدى على الدريات راه ماشي راجل.